بمنهجية عامة تنطلق في مجملها على كل العظماء وكل المبدعين، واخترعت لها اسما خاصا بي، سميتها رباعيات صناعة المبدعين، أو إن شئتم فسموها أسرار العظماء. وهذه الرباعيات تتكون من 4 مراحل، في كل مرحلة منها 4 عناصر. اسمحوا لي أن أستعرض معكم هذا الفاصل، لكن قبل ما نذهب إلى الفاصل أنا أتمنى من الشباب بالذات والفتيات الجادين منهم الذين يريدوا أن يكونوا مبدعين، وأولياء الأمور أمهات بالذات اللواتي عندهن طموح كبير أن يصنعوا من أولادهم مبدعين عظماء كالأسماء التي ذكرتها، أتمنى أن يستغلوا هذا الفاصل ليجلبوا أوراقا وقلما ليكتبوا فيها منهجية صناعة المبدعين أو رباعيات صناعة العظماء. بعد الفاصل إن شاء الله. ورحلتم يا أيها العظماء. أهلا بكم مرة أخرى مع المبدعين. كنت حدثتكم قبل الفاصل أني سأطرح لكم منهجية. هؤلاء المبدعون الذين برزوا في تاريخنا الإسلامي، الغزالي، ابن سينا، يوسف ابن تاشفين، جعفر الصادق، ابن تيمية وغيرهم، هؤلاء جاءوا من فراغ هكذا؟ الصدفة صنعت منهم مبدعين؟ الصدفة صنعت منهم عظماء؟ كلا، وإنما بالتحليل وبالنظر. اسمحوا لي أن أشارككم برأيي، وإن كان خيرا وصوابا فمن الله سبحانه وتعالى وفضله، وإن كان فيه أخطاء فمن نفسي والشيطان، وأستغفر الله عز وجل. فاسمحوا لي أن أطرح لكم ما استخلصته وأسميته منهجية صناعة المبدعين أو رباعية أسرار العظماء. وجدت أن هؤلاء العظماء بشكل عام، طبعا هناك استثناءات هناك لا تنطبق 100% على بعض الشخصيات، لكن وجدت أن هناك خط عام، سيرة عامة، مراحل عامة يمر بها تقريبا كلهم. هذه تأخذ 4 مراحل، وفي كل مرحلة كما ذكرت لكم 4 عناصر. المرحلة الأولى سميتها شعلة البداية. شعلة البداية باختصار، كلما بدأنا من سن مبكرة كان أفضل. هل كل إنسان مؤهل أن يكون عظيما مبدعا؟ كلا. يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما يرى إنسان ساذج كان له قولة عجيبة، كان يقول: سبحان الذي خلقك وخلق عمرو بن العاص. عمرو بن العاص بمنتهى الدهاء، الله سبحانه وتعالى أعطاه هذه القدرة، وهذا إنسان ساذج. الله سبحانه وتعالى وزع الأرزاق، يمكن هذا الإنسان الساذج قد يصل إلى مراتب عليا لا يصلها المبدعون ولا يصلها الأذكياء في الجنة، لكن نحن نتكلم عن الإنجاز الدنيوي، وإذا كان معه نية خالصة وصدق مع الله إن شاء الله يكون له يعني نصيب أخروي عظيم. شعلة البداية هذه فيها 4 عناصر، وهي أمور في الغالب لا دخل للإنسان بها. أمور 4 لو توفرت لإنسان ستعطيه هذه الدفعة التي تجعل فرصته أن يكون من العظماء من المبدعين أكثر من غيره. ومرة أخرى معظمها لا دخل للإنسان فيها. الأمر الأول ذكاء وقاد. الأذكياء خاصة إذا وصلوا إلى درجة ما يسمونهم الموهوبين أو العباقرة في الذكاء، لدرجة ذكائهم عالية جدا، هؤلاء فرصتهم ليكونوا مبدعين، ليكونوا عظماء أكثر من غيرهم بالتأكيد، والتاريخ شاهد على ذلك. فإذا إذا لمحنا من طفل أو طفلة علامات الذكاء، وخاصة إذا اختبرناهم وقسنا ذكائهم فوجدناه فعلا عاليا، فعندها يجب أن نركز عليهم تركيز خاص. الأمر الثاني، وما زلنا في المرحلة الأولى اللي هي البداية، موهبة خاصة. سبحان الله، العظماء هؤلاء كل واحد منهم الله سبحانه وتعالى أعطاه موهبة خاصة، بل الله سبحانه وتعالى أعطى لكل إنسان مواهب خاصة. كل إنسان عنده موهبة خاصة، المهم أنه يكتشفها، وإذا اكتشفها
أن يستفيد منها. هذه الموهبة قد تكون، وهذا بالنسبة لكثير من العلماء في الشريعة وفي بعض العلوم، هذه الموهبة الخاصة قدرة غير عادية على الحفظ، ذاكرة خارقة. أنا رأيت شيء من هذا في الناس، ذاكرة غير طبيعية، ذاكرة خارقة. فإذا كانت هذه الموهبة موجودة عند الإنسان لابد أن يستثمرها. قد تكون هذه القدرة قدرة عسكرية، قدرة سياسية، قدرة إدارية، قدرة فنية، أو من الفنون التشكيلية أو غيرها. هذه قدرات أو مواهب هي هبة من الله عز وجل، وما في إنسان على فكرة إلا وعنده موهبة، لكن كثير من الناس ما اكتشف موهبته أو اكتشفها وأهملها. بينما نجد أن العظماء من أسرار عظمتهم أنهم عرفوا موهبتهم واستفادوا منها واستثمروها استثمار غير عادي. الأمر الثالث في شعلة البداية، ظروف خاصة مع البداية تمر بالإنسان، ووجدت أن 3 أشياء رئيسية تتكرر. طبعا ممكن يكون غيرها، لكن أنا أتكلم عن ظروف خاصة، ليست ظروف عامة، ظروف خاصة بهذا الإنسان. من أشهرها وأكثرها اليتم. نعم، أن يكون الإنسان يتيم الأب. تعرفون، أنا اكتشفت شيء، أن أيتام الأب فرصتهم أن يكونوا قادة ومبدعين أكثر من غيرهم. هذا لا يعني أن الذي عنده أب ليس له فرصة، لكن كثير من الآباء يتسلطوا على أبنائهم، يقرروا لهم، يديرونهم. فعندنا خيارين الآن، إما أن الإنسان يكون يتيم فعلا وبالتالي ما عليه أحد يسيطر عليه، فيكون عنده شعور بالمسؤولية مبكرا في حياته وعنده استقلالية، أو يفهم الآباء هذه المعادلة فيتركوا لأولادهم مساحة من الحرية، من القرار، حتى يظهر إبداعهم. لا تسيطروا على أولادكم، لا تديروا حياتهم، وإلا لن يبدعوا. التابع لا يبدع، التابع لا يقود. وقد يكون هذا الظرف الخاص أسرة لها مكانة خاصة. أسرة، أنا لاحظت أن أبناء السياسيين وبناتهم أو العسكريين أو العلماء أو التجار أو الموهوبين أو الفنانين، هؤلاء فرصتهم ليكونوا مبدعين وقياديين أكثر من غيرهم. نعم، يوجد نسبة من أولاد هؤلاء عايشين في ترف وميوعة وغيرها، لكن أنا أقول لكم شيء، هذه ليست ظاهرة عامة على عكس ما يظن الناس. أقصى ما تصل إليه هو 10% فقط من أولاد هؤلاء. 90% من أولاد هذه الأسر العلمية والقيادية يصبحوا أعلاما أو قادة أو مبدعين أو عظماء. فاهتموا بأولادكم خاصة يا أبناء هذه الأسر. وقد يكون الشيء الخاص هو حصول هذا الطفل على تعليم متميز لم يتوفر لغيره، هذا ليس بإرادته، توفر له هذه الفرصة للتعلم. الأمر الرابع في شعلة البداية، وهذه ظاهرة متكررة، رعاية أو مساندة خاصة. نجد شخص يهتم بهذا الطفل، قد يكون هذا الشخص وهذا في كثير من الأحيان الذي صنع المبدعين هو أمهاتهم. وقد